معرفتش ليه كتخبش هادي مني ياسين زيد شويه لهنا. يلا بادي دور هكا دور هكا دور هكا ياسين باش هي حالفه ما تخلي الطابله تتفرج فيها. وقف هادي حسيت يا دابا انتي سيري سيري خلينا نمشي جاية لعندي انا عارفك حنا سميتها ديالك سخنتي لي يدي ارا ديك القرعه انا نخبكك بيها احنا ما نفرجوش سير بحالك انت ليه كتضحك باغيه تلعب معاك. فين هذوك الودنين عطيهم لي. كتكبر عينيها الخباشة اش كنت تكري هي اللي ضربها على الطابلة. هزي البيبي ديالك وي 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 لا لا عيشة شدي هاجي لا داك وجهك طلقها سيري هيا جايرك دير لها ياسين ديك هكا دير لها ديك هكا لا ملي كتبقى ديرها كتسبق لا غير ديرها لها هكا كنت جالس دير بوجهك بهاك شتي هانت بديتي معاه عندك تخبشك يلا ديرها لها دابا هاك انت غير جالس ديرها سير بحالك وانا عادي وقتي لا طور ما عطلكش دابا من ديك الطابله ولا تاكل الفريت مقلي ولا كتاكل البطاطا مسلوقه كتاكل الخس شيبس كتحماق على شيبس. هذه يوميات ياسير مع سالي. يلا دير باي باي دير بالسلامه. الى اللقاء الى اللقاء يا شباب.